يا مجيب الدعاء يا عظيم الجلال، يا لطيف بنا دائم لم يزل، واحد ماجد قابض باسط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. يا خوتي انا اليوم جابوا لي الفول تاع بلادي، راني نسلم ونعنق. توحشت هكا غير ديك التراب تاع بلادي، غير نشوفها هكا طاير نقعد نريش من الفوق. راكم تشوفوا هنايا ديت الفول هنا. شوفوا اللي ما تبغيش الفول ديريه بهذه الطريقة يا اختي تموتي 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 عليه. كاين اللي يديروه سلاطه، كاين وحدين يديروه في السلاطه، كاين اللي يديروه في الطعام. انا نبغيه مقلي، نموت على الفول مقلي، surtout بشوية تاع الهريسه واللبن. الله الله شنقول لكم. ايا هنايا نقيت، هنا جابوا لي الحق شوية بالغ، كاين حبات كاع بالغ. نشوف الحبة كامل كبيرة، هذيك اللي لقيتها شوية عاصية ديري دخلي الموس فيه وتشوفي. اللي لقيتيها شوية هكا عاصية نقي غير داك الحب، واللي لقيتيها شوية طرية تقطعيها. ايا كيما هكا حتى تكملي. هي هادو اللي لقيتهم شوية خشان نحيت لهم غير الحبة، واللي لقيتهم طريين ندير لهم نقطعهم بالموس. ريحه البلاد، الله الله ريحه البلاد. الحمد لله يا ربي، الله يدومها نعمه. هنا كتشوفوا هنا حبه حبه حتى كملته. شوف هنا كاع قطعت اللي طري. هنايا l'astuce تاع الاخر كاين، انايا كي نجي نفوره ندير معاه البصل، نغسله ونقطعه وندير معاه البصل في التفوير. كي نجي نفوره ندير معاه البصل. l'astuce تاع ما الله يحفظها ويشافيها لنا ان شاء الله. ندير البصل نقطعه باش هو يعطيه هذيك الحلاوة، يعطيه هذاك التعسل في القليان وكاع، باش يجي لك بنين وتروح هذيك الريحة تاعه. هنا كامل انا قطعته، درت حبه بصل صغيرة قطعتها. انا الفول هنا زعما ماشي بزاف وكاع، درت غير شوية هنايا. درت حبه بصل قطعتها، هي من الاحسن هذيك البصله الطويلة خير من هذه، تجي حلوة خير من هذه. فورت، درت لها شوية ملحة وخلطتها هي ودرتها في الكسكاس وغطيت عليه بصاشيه ودرتها هي فور. درت له هنا ديك الصاشيه، ديك هي تساعده في الطياب يطيب غاية. هنا دير الماء كان يغلي وكاع في الكسكاس، درتها في الكسكاس ودرتها يغلي. هنا من جهة اخرى ثاني كنت دايرة من بعد ما فار كاع غاية الغاية، درت زيت زيتون ودرت حبه بصل هنا هذه ديك الطويلة هذيك البيضة ودرتها. شوف ها هو الفول تاعي، شوفوه ولا الزبدة. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. هنايا قليت هذاك البصل بزيت الزيتون، درت شوية فلفل احمر وشوية راس الحانوت وشوية كمون، وهنايا انا ندير شوية طوماطيش تاع القوطي، شوية على راس المعلقة تاع طوماطيش تاع القوطي، سما ربع معلقه تاع طوماطيش تاع القوطي، تعطي حل بنونيه. شنو نقول لكم، يا انا من داك نبغيه ما ديروش عليا، انا من داك نبغي نقعد غير نهضر. هنايا من جهة اخرى كنت نقلي شوية في البطاطا، رافقتها مع الفول. هنايا هذا هو فطوري. ان شاء الله شهيتكم في الجنة، ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا خبر في les commentaires. شهيتكم في الجنة، تبقوا على خير.